السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد الطلبيه كانت جاتني من مراكش وخدمتها، ودابا ساليتها وبغيت نصيفطها اليوم ان شاء الله في الكار. من بعد ما طرزتها وديتها دفعتها عند الخياط خيطها، دابا انا غادي نصورها وقلت انا نصورها ونحطها معكم. ما شاركتش معكم الخدمة، كانت شي ظروف، المهم الحمد لله والشكر لله رب العالمين. دابا ها هو القفطان، قميص والقفطان على الوقفة من بعد ما طرز. هاد الرشيمه زوينة جديدة، نتوما البنات كتشاهدوا دايرة هنا في الطوق، طوق هابطة نص طوق، ماشي هابطة حتى لتحت، حيت هو اصلا القميص غير قصير على الوقفة. نتوما البنات من تحت غير تكفيفه وطريزنات خفاف والعقاد. رشيمه كما قلت لكم دايرة في العنق. وهادو الكمام هانتوما البنات، الكمام تا هما مخدومين، درت ليهم هاد الخدمة هانتوما البنات بالكواي. واخا هاد التشنيف راه ما شنفتوش، هاد التشنيف خليته هكاك، وهذا داز عليه طرسان. كاين واحد الجلابه حتى هي ان شاء الله انا غادي نخدمها حتى هي ونشاركها معكم. هاد الجلابه شنفت ليها هاد الكمام، هاد الرسمة ما تتشنفش، طلعت زوينة، رسمه جديدة. هاد اللون في اللون جا زوين. انتم البنات لا لاحظتوا راه دائما حنا في هاد الخيط هذا ما تلقاوش خوه في الصابرة، تيكون هاد المبروم، حيت انا تنخدم بالمبروم ما تنخدمش بالحرير العادي، تنخدم بالمبروم. واخا شوية زايد في الثمن، ماشي غير شوية زايد نيت، ولكن المهم هي الخدمة تتبقى متقونه وتعرفي راسك نتوما خدمتي بخيط qualité ال client ديالك. ها نتوما البنات رسيمه في الطوق. الكمام تا هما الكمام، الحق عجبني هاد القفطان هذا. دابا غادي نجيب القميص الاخر. هذا البنات القميص الثاني في صاله مخزنيه كتاف طايحين. شوفوا البنات هاد الرسمة شحال جات حلوة وزوينه، نتوما كتتشاهدوا. بطلي هاد الرشيمه بطها من هنا على الستر وجبتها حتى من الدار. شوفوا كي طلعت هاد الرسمة، حتى اللوينات جاو انيقين الصراحة، تيبان نيت قميص رائع بالصحة والراحة المولاتو. طلبية البنات جاتني من مراكش. دابا بالزربه انا تنصور معكم باش نخرج نمشي نجري للمحطه نسكن الكار غادي باش نرسلها معاه. هانتوما البنات باش نقول لكم راه اللي بغات شي حاجة مرحبا، راه الامانة راه الكار، تختار غير رسمه وتشوف اللوينات اللي بغات تخدم بهم ومرحبا. شوفوا الخدمة البنات شحال جات زوينة في هاد الكريب، الصراحة تيجي رائع في الخدمة. شوفوا اللون تبارك الله، شوفوا الرسمة كي تتبري. باش قلت لكم راه تنخدم بالخيط المبروم، تنخدم بالخيط qualité، ماشي تنخدم بالخيط عيان. هانتوما شوفوا كي تتبري، شوفوا تبارك الله تبارك الله وما شاء الله. تنشكر في راسي البنات، واش نستاهل نتشكر ولا لا؟ علاش اختي قالت لي لا، اختي قالت لي لا. وعطونا رايكم حتى نتوما، قولوا لي واش نتحتاج واخا تشكرت راسي ولا لا. اختي تتقول لي لا. هانتوما البنات هذا قميص بصراحة البنات فيه غير طريسنات خفاف القيدات، ها هو عجبني بصراحة. هانتوما البنات زوينة هاد الرشيمه. انا غادي ندور لكم الدار تشوفوا. هانتوما درت لها رشيمه حتى في الكتاف، هانتوما البنات في الكتاف شوفوا واش كطلعات رشيمه. دابا هذا راه اصلا الكتاف طايحين، داكشي باش بقات ليا بوقه من هنا الكتاف طايحين. باش غتلبسو السيدة اللي غادي تجيها اللبسه مقاده، باش قلت لكم راه الكتاف طايحين البنات. هانتوما الكتاف راه طايحين. نحيد لي هاد الفنيده باش تبان لكم الكتاف، تبان لكم الفصاله مزيان. هانتوما الكتاف طايحين. السيدة فصلاتو رسلاتو ليا من مراكش فصل، انا غير خيط غير طرزت وتكلفت ليها بالخياطه. ما هي الفصاله رسلاتو ليا هي فصل عند الخياط ديالها اللي كتفصل عنده، حيت انا هي ما معاياش باش انا غادي نشد عليها العبار ونفصل ليها. واحد الفنيته هنا. هانتوما البنات، هي كون كانت حدايا وشديت عليها العبار انا نفصل عليها، ولكن هي المهم عندها الخياط ديالها في مراكش فصلت عنده ورسلت ليا انايا طرزت وديت ليها الخياط الاخر اللي جمع خيط ليها البياسه. هذا دايرة ليه الفتيحات في الجناب، هانتوما البنات الفتيحات في الجناب. فصل على شكل فصاله مخزنيه. الفنيت باش تشوفو هانتوما البنات. ان شاء الله غادي نفصل واحد الجلابه مخزنيه وغادي نشاركها معكم. بالنسبة لواحد السيدة معايا بغات تعرف كيفاش الفصاله ديال الفصاله جلابه مخزنيه، ورسلات ليا في الواتساب. وان شاء الله انت يا رجاء انا تنقولها لك دابا، انا غادي نفصل الجلابه مخزنيه، غادي نفصل 3 جلال مخزنيين كل وحده والطريقة ديالها في الفصاله، وغادي نشارك معكم la vidéo ونشوف يا اختي وشوفي الطريقة واللي خصاتكم. مرحبا، حنا غير تنتساعدوا بيناتنا وصافي. هانتوما البنات شوفوا طلع رائع هذا القفطان هذا، التلوينات جاو فيه زوينين، جا فيه هذا اللون ديالو وجا فيه هذا ال dégradé داك الفينيتي بارد.